اهلا وسهلا بيكم. النهارده نقدم حلقة عن علاج الكحة الناشفة وطرد البلغم من الصدر. الكحة الناشفة وطرد البلغم من الصدر. هنعمل ايه؟ هنجيب ينسون تيليو، حبة البركة، كمون بلدي، وهناخد من كل حاجة نص معلقة. نص معلقة. هنيجي كده هناخد من التيليو حاجة بسيطة كده اهو، تمام. وبعدين هناخد من حبة البركة وربع معلقة. خدنا من حبة البركة ربع معلقة، تمام. هنيجي ناخد من اليانسون نص معلقة. خدنا من اليانسون نص معلقة. هناخد من الكمون البلدي نص معلقة. اوت. بقى احنا حطينا دلوقتي ايه؟ ينسون، كمون اسود، كمون بلدي، تيليو، اربع حاجات. بعدين نرفعهم على النار. نرفع على النار. كده رفعنا على النار، تمام. هنسيبها ايه للغليان. تمام. طبعا ده مشروب حلو جميل ومؤكد. مشروب جميل ومؤكد طرد البلغم وللكحة الناشفة وطرد البلغم من الصدر. حاجة حلوة يعني ومش مكلفة. يعني ايه؟ هتلاقي كل الحاجات ده لدى العطار. تقول له اديني كمون اسود هتلاقي، كمون ابيض هتلاقي، ينسون، بس يكون حاجات نظيفة، حاجات فريشة حلوة جديدة طازة. وتيليو غالي حبتين لكن هتلاقي برضه، واخد بالك. فالخلطة دي انت بتشربها قبل ما تنام، كل يوم قبل ما تنام، قبل النوم او بعد العشاء. قبل ما تنام تشرب كوباية من الخلطة دي، تمام. طبعا بدون سكر، بدون سكر. متحطهاش سكر، ماشي. هننزلها من على النار وهنصفيها اهوت اهو. ده المشروب ده. هنطفي النار، هنطفي السبرتاية تمام. ده المشروب مشروب شكل الحلبة، الحصى، كما لو كان انت بتعمل حلبة حصى. وتشربه من غير سكر قبل النوم قبل ما تنام. هتلاقي تصحى الصبح هتلاقي نفسك ايه؟ بقيت فل الفل، وكل البلغم اللي على صدرك انزاح. وإلى اللقاء.